والليل إذا يغشى والسماء وما بنيها والأرض وما طحاها والشمس وضحاها وضحيها والقمر إذا تليها والنهار إذا جلاها إذا جليها والليل إذا يغشاها والليل إذا يغشاها إذا يغشيها والسماء وما بنيها والأرض وما طحاها وما طحيها ونفس وما سواها ونفس وما سواها وما سويها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها زكيها وقد خاب من دسيها كذبت ثمود بتغواها بتغويها إذ انبعث أشقيها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فسويها ولا يخاف عقباها صدقت يا رب العالمين.